وش الخوت، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. Alors اليوم نهار الجمعة 5 في شهر 9 2025، حنا مكملين في ال challenge ديالنا. اليوم هو ديال NFP. Alors ال NFP راه داز قبيله. غن actualiser ال page ديال ال challenge الخوت، نكملو على فين وصلنا. Alors عندي plus 4% اللي هو النص تاع ال target. هادو هما les trades اللي خديت، الثلاث والاربع والخميس. Alors نهار الاثنين ما تريديت حيت ما كانوش ال news. وهذا هو ال chart ديالنا الخوت، حتى لدابا راه غاديين مزيانين. Alors نجيو اول حاجه بعدا نشوفو les trades اللي خدينا، ثلاثة تاع les trades، ما زدت والو موراهم، ما كنزيد والو حتى كنبغي نطلق ال record باش تتبعوا معايا داكشي بحال جالسين معايا. المهم نكملو. Alors الناسداك شنو دار من ال position فاش دخلنا البارحه الخوت؟ ما رجعش اللور اللي هو هنايا، بقى ال price غادي في اسيا وفي لندن وفي ال NFP تا هو دفع. واحد الحاجة بعدا اللي غنديو معنا هاد السيمانة ومهمة هي هاد اللعيبة هادي، هاد ال fair value gap. في الاول فاش كان ال price تحت منا شنو كنت نقول؟ كنقول باغي نشوفها ال sell، ولكن ال candle تاع ال daily rejectات شو واحد ال rejection قد قداش، خدات هاد les lows و rejectات ورجعت وصلت fair value gap. يعني مرة اخرى بحال هاد l'indice هذا ولا هاد اللعيبة اللي دار النازداك غنبقاو نردو ليها البال. واخا الصراحة راه زعما في بالي انايا هي قلت نشرح هكا في الفيديو. Alors كيبان لك باللي ال candle رجعت لوسط ال fair value gap، les wicks راه كيداماجيو وكنسدو في وسط منها. هذا واحد l'indicateur ديال انه ال price بغا يمشي up. شنو عندنا اليوم؟ في شنو غنرسم في ال chart؟ اول حاجة عندي ال open تاع ال monthly وال all time high اللي هي previous monthly high. غنجي لل monthly بحال هكا، كنا كنشوفو انه ال price خصو يرجع لنا لهاد ال CB، لهاد ال fair value gap، لهاد ال BISI في الاول، ولكن كما كتشوفوا ال price جا تاتشاف 50% ديال هاد ال wick تاع ال monthly و rejecta الفوق. Alors حتى لدابا غنبقاو up. ما خصكش تاخد واحد ال bias وتبقى تفورسي ال idea ديالك على ال marché. الا ما عطاهاش ليك صافي، حاول تسويتشي، ولكن سويتشي بالعقل. Alors غنرسم هاد ال référence تاع هاد ال wick هادي، 50% و 25 و 75، غنخليها عندي في ال chart. غنجيو لل daily، voilà. دابا شنو دار ال price؟ جا خدا لنا هاد ال high وما رجعش. Alors يقدر تكون فرصة في نيويورك انه يرجع ال price لهاد ال high. انا نخليه عندي هنا هكا شي 4 السوايع، انها تقدر تكون واحد ال sell يرجع لهاد ال high. ولكن انا شنو كنفضل الصراحه؟ انه ال price يرجع، ولكن ما غاديش نحاول نفورسي عليه ال sell. واحد الغلط كنت كنديرو شحال هذا، انه كيبان لي ال price راجع، كنتسنى في les time frames الصغار شي fair value gap طفيل اللي ترجع inversion، كندخل، كيمشي معاك ال price هي واحد شويه، ما كيعطيك حتى واحد الواحد، كيرجع كيخرجك، كنعاود تاني نفورسي حتى كنحرق، كنصدق حرق les comptes كاملين. Alors دابا هو بغا يطلع، غنمشيو معاه في ديك الفكره. حتى لا ضربنا ال SL وحنايا في غاديين مع الترند، الصراحة ما كيبقاش فيك الحال بزاف، ماشي بحال كان ال price غادي طالع انت غدير فيها كي غتهبطو، كتقول وايلي كون خديت تاع ال buy وغتمشي معايا احسن. Alors غنتسنى نشوف الا غيكري ليا شي fair value gap واحدة اخرى هنا وغنطلع مع هاد ال all time high. ما غاديش نطلع معاه كامل هادشي، غناخد داكشي اللي قسم الله وصافي. المهم هادي هي ال idea ديالي الخوت، و الا ما عطاناش setup ولا سميتو ماشي مشكل، حتى النهار الثلاث الجاي. وهادشي اللي كاين الخوت، ان شاء الله يدوز نهار عندكم بخير وعلى خير و يكونوا تريدات زوينين. انا رجعت الخوت. Alors ال candle تاع 10 بدات، ولكن واحد ال plan اشنا هو؟ دابا راهو كريري هذيك ال BISI اللي بغيت، عندي الحق دابا ندخل شي بلاصة هنايا، ولكن حيتاش عندي داك ال low ديال NFP ديال 8:30 تاوي على هاد ال low هذا، فراه ما غاديش نجيو ندخل هنا ونحط مثلا ال SL تحت هنايا ولا شي بلاصه. علاش؟ هاد ال low حساس بزاف، فهمتي، فيه بزاف تاع ال sell side، بزاف تاع liquidity، alors يقدر يتارجيتيها. شنو غندير؟ المهم شنو غندير باش نبقى safe؟ وكاملكم غتفقوا معايا انه غنتسنى في ال time frame تاع 5 دقائق مثلا ولا 3 دقائق شي fair value gap، شي BISI للفوق. ما غاديش نجيو ندخل دابا هكا في الساعه، حيت هاد ال low يقدر يطير. وكيف ما كنشوفو كاين واحد ال SMT هنا، ال high تاع نيويورك الاولاني عاود تخاد، وفي الناسداك ما تخادش، ولكن هاد ال low هو اللي يقدر يجري ليه ال marché. داكشي علاش ما غاديش نجيو ندير buy، غنساين، فهمتي. هادشي كيجي مع شوية تاع l'expérience. alors انا شنو قلت؟ احسن حاجة ولا احسن سيناريو غيطرا هو انه تكري ليا BISI وحده اخرى، باش داك الاول اللي غيكون قبل ما تكريا ال BISI هو فين غنحط ال SL. sinon الا دخلت من هنا يقدر يتارجيتي ال low، عاود يمشي يطير. حتى دابا هادشي تنقول الخوت، شحال من واحد غيتفق معايا في هاد الفكرة هادي. المهم انا غنعاود نحبس ال record نلقى ال entry ونعاود نبارطاجي معكم. alors دابا شنو كيبان هنايا الخوت؟ انه ال price داز في ديك ال BISI تاع الساعه، وهذا اللي راسم بالزرق هو ال RTH، ال close تاع البارح، ال open تاع نيويورك كيف ما كتشوفوا. alors دابا انا شنو غندير دابا؟ صافي تاكد بلي راه داك ال low ديال 8:30 واحد 60%، 70% غيتخاد الخوت، ياك؟ Alors ال candle تاع 15 دقيقة اللي جاية تقدر هي اللي تاخدو. ما كرهتش الا دار، الا حلات وطلعت لشي بلاصة هنايا نقدر نعاود ننزل معاه. sinon غنتسنى هاد ال low تيتخاد ونشوف الا نقدر نطلع معاه، حيت دابا الخوت ماشي انا تلفان ما عرف شنو غنشد، واش ال buy ولا ال sell. ما بغيتش من بعد ما يجي ال move ديالو اليوم الجمعة يبقى كي accumuler لي، يبقى كيوقف في بلاصتو كي accumuler، غنتربج، ياك؟ alors الا كنت عارفو غيمشي لهنايا في ال candle تاع 15 دقيقة اللي جايه، المهم probabilité وصافي، ما كاينش عارفو 100%. alors احسن سيناريو هو انه ال candle ديال 15 دقيقة تريدي في هاد البلاصة باش نمشيو لهاد ال low هذا، في حالة ما انه ال candle في حالة ما ال candle تاع هاد ال candle هادي سدات تحت من هاد ال BISI هادي. المهم راكم فهمتو كيفاش غنشد هاد ال setup، ياك؟ حتى لدابا راه ما عطاكش منين كاع تدخل. هاد 50% هي ال wick تاع ال monthly. داوي على هذا كنخليه عندي في ال chart، حيتاش احسن les fair value gap اللي كيطراو هما في هاد ال key level الدراري ولا في هاد ال numbers، وردوا ليا البال. alors صافي ال low تاع بعدها كفكرة انه ما تريديتش ال buy اللي كنت داير في بالي في ال BISI تاع الساعه، راه هذا بحد ذاته راه بحال قلتي حيدت عليه واحد ال SL كان غيتقاس معايا. وكون ما جا ضرب وبدا كيريجيكتي ودرت ال buy وحطيت ال SL في شي low هنايا. داكشي علاش ديما خصك تكون محايد حتى يبان لك ال setup، فهمتي، لا غبار عليه. بحال دابا اللي شد ال sell في الناسداك مورا هاد ال SMT اللي طرات، انا كنشوف فيها ولكن ما بغيتش ندخل. علاش؟ حيت الفكرة الاولى تقالت ديال انه يقدر يكون ال buy. alors الا دخلت ال sell ومشى معايا في ال buy في الاولاني، فهمتي، ما غنتربيت. alors كنخليها حتى تكون واضحة 100%. دابا نشوفو الا عطانا منين غندخلو مزيان، ما عطاناش راه غادي نتسناو. المهم الخوت تنقلب على ال entry تاني ونعاود نطلق ال record ان شاء الله. وهادشي كيبغي شوية تاع الصبر، ما غاديش تجي وتكليكي هكاك. alors الخوت داكشي اللي طرا، الناسداك خدا ال low تاع ال NFP. كانت واحد ال entry زوينة في ال time frame صغار اللي هي هنا تقريبا، راه في ال macro. صراحة شدها ولكن ما بغيتش ندخل ال sell. حيتاش كنشوف خصها تفيلدي ليا شي وحده، ولكن راه كانت trade زوينة اللي خداها وقد ال risque تاعو راه مزيانه. Alors هو ال low تاع ال NFP تخاد، ال price راه باقي غادي lower وصافي الخوت. حتى لدابا راني شاد يدي، ما غندير والو، نقدر ما نتريديش كاع هاد النهار، هادشي اللي كاين. Alors الخوت راه ال price انتحر، ما شافش كاع الفوق. شنو كنت باغي نقول؟ انه بحال هاد الايام، بحال دابا اللي كان داير في بالو ال buy بحالي انا وما خداش ال buy راه هذاك ربح ياك. تاني حاجة نفس هاد النهار هو اللي طرا نهار الخميس ولا الاربعاء اللي هو هنايا. Je pense هنا عقلتش بالضبط، انا نشوف هذا. Voilà هنايا. Alors انا فاش كنت متراسي هاد ال BISI تاع الساعة، شحال من واحد دار ال sell في هاد الفوق، حيتاش حتى هنايا كانت ديك first presented fair value gap وعطات SIBI. Alors شحال من واحد السيله مازال ما خداش ال target تاعو، رجع ليه ال price خرجو ضرب ليه SL. Alors انا فاش اعتمدت على هاد ال fair value gap راه مشى معايا ال price، وشوف فين خرجت وعاود كركب اللور. Alors نفس هاد النهار هو اللي كان غيتعاود هنايا، ما كايناش شي حاجة 100%. Sinon واحد الحاجة اللي كانت هنايا كتاكد باللي راه يقدر يكون ال sell قوي، راني رسمته، هو هاد ال high اللي تخاد، هاد ال high و déjà ال ES دار all time high جديد. Alors هنايا نتفق معك، ولكن علاش ما خديتهاش؟ حيتاش قلت يقدر يكمل شوية higher، فهمتي؟ Alors حيتاش ما خديتش ال trade راه هذاك نيت ربح. اشنو كنشوف دابا انايا؟ كنشوف هاد ال fair value gap تاع 4 السوايع، فاش كيكون ال gap بحال هكا كناخد حتى ال candle الاخرى ال gap ديالها. المهم كنشوف هاد ال fair value gap تاع 4 السوايع واش ال marché غيدوزها ويجي لهنايا، sinon غيريجيكتي شوية. الا ريجيكتا شوية للفوق كمثال، الا رجع مثلا لهاد ال SIBI هنايا نقدر نعاود نسيليه، ماشي غنباييه، حيتاش يقدر يكون هذا هو ال high تاع النهار كامل. ولكن حتى لدابا غنتسنى حتى الصراحة حتى ال lunch وال PM ونشوفو ال price شنو غيدير. المهم حتى لدابا تنقول الا قدر يرجع يقدر تعاود ترجع مع ال sell، sinon غنشد تيجي الخوت. ال move اللي دارت اللي فيها اللي زعما واضحة كانت في ال sell بالضبط في ال macro في ال SIBI تاع الدقيقة. ها هو انا ما زعمتش حيتاش كان عندي ال bias باقي تنقول غنكملو bullish هاد السيمانة وصافي. حتى نشوف شنو كاين الخوت. واش الخوت كيبان ليا غناخد هاد ال trade، غنشوف ال price اللي رجع ليا لهنا، راح طلع SL في هاد ال low. واخا الصراحة راه قريب لل open monthly يقدر يمشي ليه، ولكن نرجعو مع شوية تاع ال retracement اللي عطانا. Alors شي حاجة بحال هكا. هاد ال high اللي راسم هنا بالاحمر هو تتشاف. So هادي هي اول fair value gap يعطيها من بعد داك الانتحار اللي دار. نشوفو الا مشى معنا ال price شوية فراه داكشي اللي بغينا. Alors هي ال entry الخوت هنا في. في ال BISI تاع 3 دقائق. هاد ال high تقريبا راه عطينا 1/1. okay، هنا 1/2. نشوفو الا قدر ال price يمشي معنا، راه داكشي اللي بغينا. ما قدرش فراه غتمشي 1% وهانية الخوت. غادي تنشوف فين كيمشي ال trade، نعاود نريكوردي الخوت. تبارك الله عليكم. انا رجعت الخوت، تقريبا ال price راه عاتيني 1/1، مبقى 1/1 والو. alors شنو غندير؟ المهم l'entrée كانت زوينه، راه zéro drawdown تقريبا، راه ما رجعش عليا والو. ها هي l'entrée في ال fair value gap تاع 3 دقائق. alors دابا راه 1/1 تاع هاد ال compte اللي هو 50 دولار تقريبا راه عاطيها. نقدر نطلع ال SL دابا ل0.5%، اللي غنريسكي اللي هي 25 دولار هنايا. voilà، هنايا الا مشى معايا مزيان راه صافي داكشي اللي غندير. المهم entrée كنا متوفقين فيها الخوت، الحمد لله، وكلشي على الصبر. alors دابا كان ماناجي ال position ديالي بحال هكا، SL عوض ما نخسر 50 دابا غنخسر 25. دابا حيتاش les comptes الصغار كتبان بحال هكا، كتبان 25 راه والو، 50 دولار والو، ولكن راه اهم حاجة هي تعرف كيفاش تجاري les comptes. راه واخا تحط compte تاع 100 ولا 300 K راه نفس الحاجه، نفس ال position، نفس ال risque، ما داكشي اللي كاين في العقل هو هو. المهم راكم فهمتوني الخوت. المهم نخلي ال trade تمشي، سوا ترجع تخرجني ولا يمشي معايا مزيان، ونعاود نريكوردي الخوت. تبارك الله عليكم. alors اخوتي، واحد ال high غيطير دابا اللي هو هذا، منين غياخدو النازداك راه غنطلع ال SL ديالي، ما غاديش نبقى نخلي، ما غاديش. المهم zéro risque، ولكن حتى ياخدو ان شاء الله. ما بقى لنا والو على 1 ل2 تقريبا، يبوشي بشي candle وحده اخرى. okay، voilà هو تخاد. شنو غندير؟ غنطلع ال SL ال entry وصافي وغنخليه. alors هذا ال high هو اللي متارجيتي انايا، اللي فيه BISI في 15 دقيقه. كيف ما كتشوفوا، انا نشوفها في ال future، هو هو هذا ال high اللي داير بالحمر، ونتمناو ال trade تمشي معنا ان شاء الله الخوت. يلا تنعاود نريكوردي تاني. المهم الخوت انا رجعت، النازداك قريب يعطيني ال TP، مبقى والو. voilà، في ال MetaTrader باقي واحد 10 دولار تقريبا. نشوفو، انا راه ديما كيجري لك، كيخليني حتى تيقرب لل TP ويعاود يرجع، ولكن هاد المرة لا، غيعطي ال TP. علاش؟ على هاد ال CB تاع 15 دقيقة غيدخل فيها ان شاء الله. المهم نعاود ال entry ديالي الخوت كانت هنايا في هاد ال low بالضبط، مع دخل ال price، مع درت ال execution ديالي في ال Meta، وال price target هي ديك ال fair value gap تاع 15 دقيقة كما قلت، وهي هادي ال entry ديالي هنا بالضبط. تقريبا راه zéro drawdown، و الحمد لله مشى معايا ال price. زعما راه ماشي كنصنعو الصباح ولا شي حاجه، كاين التوفيق تاع الله، هادي اهم حاجه. كاين واحد شوية تاع الزهر، وكاينه بزاف تاع l'expérience الدراري، باش انه تشد يديك من 9:30 تاع نيويورك تقريبا، دابا شحال؟ حتى ل 11:40 ولا 11:30. voilà، هو عطاني ال target، دفع. voilà، ها هي 100. دابا راني في ال compte زائد 6%، بقات ليا واحد 100 دولار ليا 2%. ان شاء الله حتى النهار، حتى السيمانة الجايه. كيف ما كتشوفوا الخوت، كنا غنديرو buy، كنا كنقلبوا على ال buy هنايا. قلت تسنى ما تعرف يسويبي ال low تاع ال NFP. alors هو سويباه. بقيت كنتسنى كنتسنى حتى جا ليا لهاد البلاصة هادي. هنايا ال ES راه déjà هو تحت من ال open monthly كيف ما كتشوفوا، ها هو ال ES déjà تحت من ال open monthly. وديما تيقول لك بالنسبة للدريه تاع ال ICT، تيقول لك مايكل الا كنتي شاد شي position مثلا في نيويورك، قبل ما تجي ال lunch خصك تخرج، حيت غالبا ال lunch كدير واحد ال retracement، وديك الساعة في ال PM تاني راه يقدر يكمل ولا يكمل على les low، les high تاع ال lunch، ولا يقدر يمشي يجيب ال high تاع ال AM. alors ال retracement اللي كانت مورا ما سالات نيويورك هي هادي، اول inversion مع اول BISI تاع 3 دقائق. ال entry ديالي هنايا تقريبا stop راه هو اخر low. price كيف ما شتي مشى معايا سموث مزيان. و نجيو لل dashboard، مازال ما تاكtualisé، بلاتي نشوف. voilà، plus 6%. الدراري عاقبلو على ال record والصوت، داكشي راه داكشي تاع المبتدئين. voilà، plus 6%. alors ال trade نهار الثلاث ناقص 1%، الاربع زائد 3%، الخميس زائد 2%، الجمعة راه باقي غتعطينا زائد 2%. واحد الحاجة اللي مهمة هي ال profit factor، عندي راه طالع. راه normalement الا كان عندك واحد، واحد ونص، جوج راه مزيانه. علاش طالعه؟ حيت كنخسر تقريبا 40 دولار. بحال مثلا الا جيتي لهنايا، اقل حاجة خسرتها هي 45. تاني هنايا كان عندي واحد ال SL كانت فيه شي 40 دولار ولا ما 45، ومن بعد عوضناها في نفس النهار اللي هي هاد النهار هذا. المهم الخوت، كنحاول نشرح معكم وكيفاش كنشوف ال chart. alors الا رديتو البال، قبل ما ندير شي exécution راه حتى كان record عاد كنطلقها، وقبل ما نسدها راه حتى تنطلق ال record عاد كنسدها، باش بحال كاينين معايا. وصافي، نتمنى يكون هادشي كيعجبكم الخوت وكتقدروا تستافدوا واخا شوية وكنتعلموا مع بعضياتنا. حتى السيمانة الجاية ان شاء الله، وتهلاو فراسكم الخوت.